السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم سعيد والعصافير. كما كتشوفوا هذه هي الزويجة ديالي ديال الموانو. ها هي، اللهم بارك. هو الذكر هو اللي في الحمر القهوي، عندنا شوية في الكحل. المهم الدراري، هذه زويجة الثمن ديالها كيتراوح ما بين 50 درهم حتى 80 درهم، زويجة جوج. المهم هاد عفص السيباري ديال زوج، وانا داير فيهم واحد مما ناخد شي زويجة اخرى نحطها. المهم اخوت، في هاد القناة تتشوفوا معايا العالم ديال العصافير، كل مرة نجيبو بلاصة جديدة، كل مرة نجيبو شحال من حاجة جديدة. المهم نخليكم مع هذه الزويجة. المهم يلا شريت ليها هذا الكاج ديالهم فين ان شاء الله يحطوا البيضات صافي، وخديت لهم ان شاء الله، خديت لهم الخياطة ديال المواد التعشيش وداكشي. المهم حاط لهم هنايا، حاط لهم هنايا الزوان، وحاط لهم البشنة، بشنة عزيزة عليهم، وحاط لهم شرابان وشرابالي. وبالنسبة لديك الخضرا راه مرة كندير فيها النعناع، مرة البيض، مرة، فهمتو الدراري. المهم هادي هي القناة، اللي بغا شي حاجة يقولها لينا في الكومونتير، وان شاء الله غادي نجيبو بياسة جديدة. مازال ندير شحال من حاجة الدراري. المهم متنساوش لايك وديروا ابوني واشتراك، قولوا لي شي حاجه في الكومونتير وبارطاجيو الفيديو. و هذا هو الدراري، هذا هو الفيديو، فيديو قصير، فيديو تعريفي، كل مره نلوح فيديو جديد. يلا الدراري، نخليكم في الفيديو الجاي. بيس.